اليوم غنوجدو سديرات ديال الدجاج بالكريم ديال الشامبينيون، كتجي غزاله مع رويزات اللي كيرافقوا ال plat ديالنا. عرفتوه راه ما يمكنش. اودي الله يعطيني الصحة وخلاص. سجلي عندك الوصفة وتابعي معايا المقادير. ناخذ سديرات ديال الدجاج ونزيدو عليهم المليحه، البزار مع الثومه غبرة والعطريه ديال الدجاج والشاونيه، نزيدو الزويته ونماغينيو السديرات ديالنا مزيان. في مقيله نديرو الزبدة وردو السديرات ديالنا يتقلاو. ملي تاكدوا انهم طابوا من الداخل نحيدوهم على جنب. في الزويته اللي طاب فيها الدجاج نديرو البصيله ونخليوها تتقلى، نزيدو الشامبينيون مع المعدنوس ونخليو الشامبينيون ديالنا حتى يطيب، نزيدو المليحه مع شوية د البزار والثومه غبرة، نزيدو la crème de cuisson اولا ديال 100 غرام غير ب5 دراهم عند البقال، كتعطيني طبق اللي يكفي 4 د الناس. fromage parmesan ونخلطوا la crème ديالنا مزيان حتى تولي ثقيلة. في مقيله نديرو الزبدة مع الثومه محكوكه ونخليوها تقلى، نزيدو الرويزات مع المليحه وشوية ديال البزار، نزيدو المعدنوس مع زويته د العود ونخلطوا مزيان ونقدموا le plat ديالنا بالصحة والراحة.